السلام عليكم. عليكم السلام يابا. شلونك اختي؟ هلا هلا يا ابني هلا. احنا قناة الشرقية. يابا اهلا وسهلا. جينا نسأل عن الوضع الامني هنا شلونه؟ والله يابا شلون، الله يكون معانا. والله يابا حجان طياني والله يابا. حجية شلون عايشين؟ وين قاعدين؟ والله يابا مجرين هالمجتمع 250. الحمد لله والشكر على الله. عنديش رجل ووليد يعني؟ رجلي مات. ايه. وليد ما عندي، اخواني ما صادين علي. ايه. وعايشين على الله تو هالحليلات، عندنا هالبنيه هاي النوبات تشحن على باب الله. زين حجية الوارد مالكم منين؟ لا لا تضحك علي ترى انا استحي. لا حجية احنا قناة البغدادية وجينا يعني نراعي ظروفكم. لا تبكين حجية لا تبكين، الله كريم الله كريم. حجية يعني شو حجية ابوي خليك. حجية لا تبكين، الله كريم الله كريم. حجية يا ابوي شو تقدمين القناة البغدادية؟ يعني ايش تطلبين من عندهم ما تطلبين؟ والله يابا نطلب منه بيت والامان والامان. زين حجية شنو هاي اللي حاطتها في حضنك؟ هذا الكرام السامع شوف لس. شو تسوي؟ ايش تستفادين من عنده حجية؟ هذا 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 ما جاوبتيني حجية، ايش تستفيدين من هذا؟ هذا يابا هذا حجية بنتي. ايه؟ حجية المزيونة. حجية يعني هي هاي بنتي؟ شو اسمها؟ نرجس. وخاف ناويين يطلعونها ترى عادي تطلع للسياحية حلوة بيها. زين حجية شنو هالحكي الوسخ؟ احنا مو قناة بغدادية جينا نساعدكم. شنو هالحكي هذا الوسخ؟ والله شو نسوي احنا؟ يعني انتم عايشين على بيتكم؟ ما تخاف عليها؟ لا والله يا وش نسوي؟ بزرور بطيط ماشيين الحال. زين حجية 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 زين وتواليتكم وينها؟ حمامكم وين؟ شنو هالبيت؟ والله يابا عايشين بهالدامة وتواليتنا. تواليتكم وينها؟ لا سد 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 ما له دخل.